السلام عليكم، تبارك الله عليكم، حاليا بخير. المهم نتمنى تكونوا مزيانين. المهم اليوم الدراري شباب بغيت نتقاسم معكم كيما نقولوا ال matériel اللي ما كيما نقولوا حنا اللي ما كيتفارقش معايا، متزامن معايا ديما ديما في les entraînements ديالي. المهم هذا اللوازم يقدروا يناسبوا غير درجه جبليه، gravel bike. ال demi-course لا، راك عارف demi-course غير بومبا، chambre à air، لوازم ديال بياسه وتنتكل على الله. الدراجة الانيقه هذيك، الاميرة الانيقه كيما نقولوا حنا، ماشي تاع الدقداق والحفاري وتدخل في فيلم. هذا هو اللي كاين. المهم بسم الله على بركة الله. المهم اولا عندي sac d'hydratation فيه، واش نقول لك، فيه les milliers تاع les zips ديال les poches، فيه بزاف فيه بزاف. المهم اول حاجة عندي هاد الجيلي، راكم عارفين على حسب الطريق ملي كنكونوا خارجين في شي طريق خاليين ولا ضروري ما خصها تكون visible. هادي راه معروفه، المهم كيديروها بزاف هادي بعداك. ثاني حاجة عندي هنايا عندي chambre à air ديال 29، على حسب، حيت عندي الجراره الاولى 29، الجوجه 700. المهم غادي تشوفوا شي حوايج عجب. قرعه ديال زيت الزيتون متزامنه، مشكور عليها الاخ يونس، تحية ولاد بني درار من هذا المنبر، عطاهاني ديال البلاد. غادي فورا كنمشي شي بلاصة ولا راه ما نقدرش نلقى البيض ولا على الصباح، نقدر نلقى غير محل واحد كيقولوا محلول، كنقولوا صوب لي براد الزويته عندي، ونقدر نجيب خبيزه نمشي مخبازه ولا ونشط البطوله. المهم الضواو كي قالوا ما نهضروش عليهم، الانارات هما الاناره. هذه الاولى، هذه من جهة كندي معايا جوج انارة كي قالوا ما تخطانيش، voilà واحد كنخدم به وواحد ديما secours. واش عندي في هاد ال sac هذا؟ عندي كاشكول ديما، deuxième cache-col هذا كنديه معايا. عندي هنايا مثلا عندي هنايا les multi-outils ديالي كي قالوا ما كيخطانيش، لوازم ديال البياسه، اما خاص des démonte-pneus، des patchs، هادو باينين. المهم كنديرهم هنايا باش ما كنبقاو ديما محافظ عليهم وقت ما نجبدهم. عندي une pompe à air فيها double tête، المهم راه معروفة هادي. المهم راه فيها double tête وفيها حتى les barres، تنشوف شحال نعطي لل pneu. زعما مشكورة هاد la marque هادي، normalement هي ديال Decathlon ولكن خارجه غير فواحد l'anniversaire. ها هي ثاني حاجه. عندي حاجة اخرى عاوتاني، عندي un multi-outil اللي فيه تقريبا جميع المقاسات ديال العبار ديال هكا les vis اللي كنحلهم. عندي l'arrache، ها هي هادي l'arrache ديال السلسلة وكاس بحال تقطعت لي، و plus عندي نتاع CO2، هادوك les bombes الا بغيت ندير شي بومب ولا راها فيه حتى هي. المهم ملم فيه كلش. ديما كالعادة كيما قلت لكم ال secours على حساب solution، adaptateur، سبحان الله العظيم شي لعبه ولا كدا نقدر نصوت به، وتويشيات نتاع les patchs نتاع زيفال وصافي، والبرقيه كي نقولوا مفهومه. عندي هذا عاوتانيك، عندي عاوتانيك chambre à air اخر نتاع 700 حتى ل 45، هذا ديال الجراره التالية، حيت قلت لكم déjà راه عندي جوج. عندي عاوتانيك adaptateur ديال هو وهذا، هذا adaptateur ديال la bombe CO2، parce que راكم عارفين عندي التالي tubeless ضروري ما كنخدم به. Bombe CO2 هي هادي، هذا حيت ملي كنحلوها هذا كيولي مثلج باش يدينا ما يبردوش. هاد البونجا هي l'adaptateur ديالو كتكون معاه، كنهزها معايا ديما secours. وشنو اخر عندي؟ ال sac تقريبا راه فيه بزاف ديال الحوايج. هادو واحد ال scratch مع واحد les supports. هذا au cas بغيت البومبا نزيرها ولا شي لعبه بغيت غير نديرها في الكادر نزيرها، ديما هادو شاريهم ديال Decathlon، كان ديما معايا. voilà بغيت نزير شي حاجة ولا بغيت نكولي شي حاجة ضروري هاد الدراري هادو راهم. voilà عندي اخر عاوتاني، هذا راه ماشي ديال الماكله، هذا ديال ال fruits ديال ال bébé ياك، كيكون داكشي râpé غير باش هو انايا داير فيه بحال الفازلين واحد المرطب على حساب الا كان شي تهيج جلدي ولا شي لعبه ولا هذا دايرو. الحمد لله ملي استعملته في الخروجات ديالي لحقاش كنختار به هنايا الكويسر، وهذا كانت غير خوادري عطاتني واحد شوية انا دايرو هنايا. الحمد لله عمري استعملته في الحياة ديالي ملي بديت ندير ال vélo. هذه coupe-pluie كالعادة داير فيها هذا ضروري الدراري تستعملوه. شي لعبه تكون بشي خلات بغيت تقص شي حاجة، شي fruit فيه موس فيه المبرد فيه pince او بغيت نقطع شي حاجة، هذا تا هو مستقل معايا كي قالوا متزامن. plus هاد ال coupe-pluie اشنو اخر، ها هو la deuxième chambre à air عاوتاني كدير chambre à air ثم chambre à air. غادي نفوتو لهنايا ديما multi-outils اخر عندي زايد. بنادم هذا الوقت والزمان. adaptateur الدراري، راه شي اخترعت هذيك les adaptateurs هادو ديال البومبا، راه بيني وبينكم راه ما يصلح المهم ينفع ما يضر. هذا هو اللي كاين عندي. هاد البيعة شريه هنايا كويبسه داير فيها غير les valves ديال tubeless. Au cas سبحانك يا جليل، شي لعبه ولا adaptateur باش ننفخ ال vélo. هذا راه مهم الدراري، هذا راه شحال من واحد كي ما يكونش عنده ومين يبغي يسوق غير يمشي شي station تاع l'essence يبغي يسوق راه ما يقدرش يسوق الا ما عندوش هذا ال adaptateur هذا ضروري. وعندي هذا باش يحل ال valve ديال ال tubeless الراس ديالو الا بغيت نزيد ال liquide au cas. هذا هو اللي كاين الدراري هنايا. هادو عاوتانيك plus عندي هنايا في هاد الميكا المهم تشوفوا بحال شغل العقاقير. عندي هنايا مختلف نتاع les colliers تاع ميكا، المهم بلا ما نقول لكم boîte à dérailleurs هادي مهمة ثم مهمة ثم مهمة. هذا راه au cas de la casse نتاع la patte راه ما غادي يسلكك والو، خصك ضروري patte اخرى شاريها، هادي ديما متزامنه معايا. Plus les C-clips ولا les attaches rapides ديال السلسلة ديالي ديال هنا واحد الخمسة. غادي تجيو غادي تقولوا لي اخويا وليد هذا ديالنا هاد الخيط الدراري، هاد السيور ديال السبردينه راه مهمة الدراري. انا كنقول لك كنختار طرق باش نوفر على راسي، عوض نشري واحد المساك كيتصاوب باش يقبض لي السلسلة، هذا عوض ملي كنكون مثلا كنحل السلسلة ديالي باش نركب شي l'attache ملي كتكون تهرست لي ولا شي لعبه، هذا كنحشيه في العيون ديال السلسلة وكنربط باش تبقى السلسلة عندي مجموعة بحال هكا، sinon راه غتبقى وحده في الشرق وحده في الغرب. هذا هو اللي كاين، هذا هو علاش دايرو الدراري، هذا ديما داير هاد السيور. و plus les colliers ها هما colliers ديال الميكا على مختلف الانواع والاشكال، المهم كي قالوا ينفعوا ما يضروا. هذا هو اللي كاين، واحد يزيد غرامات عليه ويلقى حويجات. واشنو اخر عندي؟ واشنو اخر عندي عاوتاني هنايا؟ هادو les patchs القدام كنقطعهم بالمقص وكندير بهم تا هما راهم يتكولاو باش ندير البياسه ديالي كالعادة. عندي حجره ديما زايدة pile، soit ديال ال ceinture fréquence cardiaque soit ديال capteur de cadence ولا capteur de vitesse ولا سكوتش معروف كيما نقولوا باين. Même si انا ما بقيتش نستعمل ceinture fréquence cardiaque اللي هي اللي كتحط في الصدر، تندير عليها واحد الفيديو اخر. دابا راه وليت ندير les brassards ديال اليد حتى هما efficaces. الزيت lubrifiant حتى هو ضروري، راكم عارفين الدراري. المهم ديرو هنايا في هاد البيعة وشريها. وعندي هنايا les câbles بمختلف الانواع، عندي les type C وعندي ال type العادي. بنادم هذا الوقت والزمان، هذا واش كنقول لكم. وانا عندي واحد MP3 كنستعملو، هذا ملي كيكون في شي طريق ما كننصحش به الدراري يديروه في الطريق كي قالوا الرئيسية ولا الوطنية اللي كنتمشيو بها. هذا كنديرو غير ملي كنكون مثلا شي terrain dégagé على غير les pistes ولا كنستعمل هاد MP3 MP4 بلوتوث كنستعملو. هذا هو اللي كاين. نقدر نكون. وشنو اخر؟ عندي des valves اخرين secours عاوتاني كديرين تاع tubeless. راه تحية ل tubeless، ها هما ديما كنديرهم معايا غير secours، الحمد لله ما كنديروش des empannes، ولكن البرقيه مفهومه. وال sac à dos ديال بالنسبة لل gravel راه شوية كاين واحد شوية ديال الاختلاف على ال VTT. المهم خصو يكون فيه les poches بزاف تقريبا، فهمتني؟ هذا بحال شغل gilet كتلبسو وفيه بزاف ديال الحوايج. المهم هو sac d'hydratation فيه 2 لتر هنايا، فيه 2 لتر، وهاد الجوج اللي عندهم اللور هنايا نقدر ندير فيهم des bidons نتاع 500 مليلتر كنديرهم فيه، وكيكون étanche 100%، كيكون étanche سما ما يدخلوا لا ما لا والو. Plus هاد les sangles هذا اللي لاصقين فيه هادو هنايا، بغيت ندير فيه شي حاجه هنا، بغيت ندير شي انارة خلفيه، هذا بغيت نركب فيه شي حاجة ولا شي لعبه. المهم راه تقريبا فيه بزاف ديال les zips، بزاف كيتلبس. هذا sac scout اللي شريتو خارجي، وكنكون تقاسمت معكم كاع هذا ال sac ديالي. هذا ال sac فيه 16 لتر. شحال من واحد يقول لك هذا ال sac شحال فيه من لتر؟ ها هو فيه. المهم سميتو Trail TR 16 لتر سام، سميتو Summit على حساب Scott. لقيتو هكا في السوق ديال الاسبوعي ديال الخارج شريتو. ايوا هذا كنت قاسمت معكم تقريبا كاع الدراري اللوازم اللي كان نهزها معايا مستقلة، هادو متزامنه معايا، اسمها à jour ديما ما كنغلى. يعطيك صحيحتك. يلا الدراري، كي قالوا نتمنى نكون في الجميع. يلا تحياتي الدراري ومع السلامه.